السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تحياتي لكل مربي الطيور الزينة والحيوانات الأليفة في مصر والدول العربية. أهلا بكم في قناة إسلام المطري، عالم الطيور الزينة والحيوانات الأليفة. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. أنا عندي هواية في حياتي والحمد لله محترف فيها. الهدف من القناة يا جماعة إن أساعد كل واحد في هوايته. بفرح لما أكون سبب في إن أديك طاقة إيجابية في هوايتك. هوايتي يا جماعة هي تربية الطيور الزينة والحيوانات الأليفة، وأتمنى أن أكون عند حسن ظن الجميع. بس يا ريت ألاقي دعم منكم. لو أول مرة تشوف الفيديو ما تنساش تعمل اشتراك، تفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. أي حد يا جماعة محتاج أي استفسارات عن الطيور الزينة والحيوانات الأليفة، أنا تحت أمر الجميع في أي حاجة. أي حد محتاج أي حاجة، الرقم أسفل الفيديو. تمام. عنوان المحل يا جماعة: محافظة دمياط، مركز فرسكور، تفتيش السرو، أو قرية اسكندرية الجديدة. محافظة دمياط، مركز فرسكور، تفتيش السرو، أو قرية اسكندرية الجديدة. إن شاء الله يا جماعة أي حاجة تخص الطيور الزينة والحيوانات الأليفة متوفرة بإذن الله، من أدوية لأعلاف لسلالات بيور. تمام. أي حد محتاج أي حاجة تحت أمر الجميع. يا رب الفيديو يعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بصوا يا جماعة، حلقة النهاردة بإذن الله نعرض لكم فيها جوزين فلل شغالين بوض. تمام. ده أول قص، ذكر اسبنجل، ألوان مميزة ما شاء الله، والنتاية بيضة. تمام. فلل شجر اهي، الكتفين فلل، كتفين فلل شجر مش كرك. تمام. طبعا الصورة واضحة اهي. ربنا يبارك لصاحب النصيب. ذكر اهو كتفين. تمام. النتاية ده قص. القص التاني ابيض خالص، حاجة بسم الله ما شاء الله. النتاية قلبين وعين حمرا زي ما انتم شايفين اهو. تمام. حاجة الله بسم الله الله أكبر عليهم، حاجة بسم الله ما شاء الله. ادي النتاية عين حمرا، وادي الذكر الجوز ما شاء الله مستوى عالي شغال زي الساعة. ربنا يبارك لصاحب النصيب. الجوز بوض خالص. تمام. مفيش فيهم أي لطعة كده ولا كده. تمام. الصين شغالين زي الساعة. ربنا يبارك لصاحب النصيب. الرقم أسفل الفيديو يا جماعة، اللي محتاج أي حاجة أنا تحت أمر الجميع. ولو أول مرة تشوف الفيديو يا ريت تشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. ده قص إنجليزي ما شاء الله، ذكر المستوى واضح. تمام. النتاية ترتيبات. الجوز في الطباعة يا جماعة أحجام كبيرة، بس هم عشان في التصوير ما تجيبش الحقيقة طبعا. تمام. النتاية حاجة ما شاء الله، والذكر حاجة مستوى عالي. ربنا يبارك. القص ده شغال برضه. ده قص تاني ممتاز، حاجة بسم الله ما شاء الله. القص أحجام مميزة، حاجة الله أكبر عليه. ده قص استرال عادي، ألوانهم جميلة برضه. الذكر أزرق والنتاية أزرق، النتاية مشبحة بأصفر في أزرق في سوداء. القص ده ربنا يبارك شغال برضه الساعة. تمام. أي حد محتاج أي حاجة يا جماعة أنا تحت أمر الجميع. ده قص كوكتيل تاني، الذكر متدرب على صفارة. ربنا يبارك. القص عين حمراء دول لسه بجوزهم. تمام. القص ده لسه بجوزه، بس حاجة ما شاء الله عليه، حاجة بسم الله ما شاء الله. في جوز تاني اهو، ذكرين شباب. وده جوز تاني ذكر لاتيني مع انتهى مصبعات نايم على البيض.
حاجة ما شاء الله عليها. ده جوز تاني، حاجة الله أكبر. ده قص استرالي، قلبين ولاتيني، عين حمرا، فرد أصفر خالص، عين حمرا وفرد أبيض. تمام. قص استرالي شباب. ده قص استرالي شباب برضه. ده قص كبير شغال، ربنا يبارك في صاحب النصيب. ألوان مميزة يا جماعة. تمام. كل حاجة واضحة في الفيديو. اللي محتاج أي حاجة من الكلام ده يا جماعة تحت أمر الجميع. رقم أسفل الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.